خليني خليني. انا خليكي. خليني ترى، خليني خليني خليني. انا خليكي. خليني خليني. حتى براني. خليني ترى، خليني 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 خليني. ما انا خليكي. لنقامي ما انا خليكي. خليني. الله ينتج قدام. تعرف خليتي نشيل الشارع آخر. ارجاني ارجاني. وده همر ده ازتني قال لي ازك انا ما تقربيني. قال لي ازيني قاعد تسبوا اندرين في خلر الله ما ازاكو. انا قال لي ازيني حرام ليكو. ليه انا وتان ارجاني دمبلتك 10 5 وياك دمبلتك. ده همر تجري مالا ما تجيبه. Dora manda. Manda kam ti dora. Dalilin shi fa ke kan na kam kulma na kul bas inti ma kuma ki so. Ya. Kam kam. 10 10. Wai 10. Ya. مندانك كله محل يا هي اخويا اجيب ما نعرف مندوه اجيب محل كيف مندوه تنجدد كله ما تشكفي له قرصه. شنو؟ ما تكفي له قرصه كلها. وما كان حلو يكفي قرصه. كان حلو كيف تنجد دايما كلها ثلاثه كان واحد قديتها ما حلو لما توري مندوه ايه بشنو؟ نوريكو ما كان يكفي مندوه. ده تشوفوا مش البناوي دول في شارع تشولوا منه مندوه تنجددوا ما نعرف انا تكفيني قرصي. شنو؟ تكفيني قرصي. قاعد تعجل انا. هيلك انت بس. ها؟ هيلك انت بس. انتي تاسي ما نعرفكي. تعرفني يرفتي انا لما انا ما نعرفكي وتاسيبي. قرسي بني دورا ما لما انا بعرفتك ده قرسي بني دورا انا. اسمي كانت دوري قرز ما تكي من ده حلو. بلاك انت كم اكل من دورا ولا انت ايه اها ده فكرت. انت هسه من دورا ايه انا كي انا ما نعرف انا كي تاسيبي. تعرفها لكن دام بينك وبينك انا من دورا دورا قرسي بس ما انا كده تتاچوكو شيلو من دام تكم وسد الناس. وزبيا أنا كل صورة تسوما نعرفين لرا. أنا لما أنا شنو بوزبيا رو تجارة أنا غني ساو. كلكم بيدخلوا عزبات. كبس أختي كبيرة دي. راجل ما يعرفها كبس. راجل تلفا أكلت من راجل 100,000. ولا ما سوتو؟ ما سينا. أنا كفين بني دورة من دواتي كان سينا ما سينا كل فضل لك. تدورني كفيسي. تكفينا. من دورة كله كان كم؟ من دورة جيرة أنا 100. خلاص ما عندي مشكلة. نعم غالي. نوريك شيوات ولكن خدت في عجلك الو ما سنت مغرق قاد جابوك بكانيني لجراي امك ابوك كلهم ما فين وانا يا ما دغني شيفك ده خماماتك القت السيده كامل كما جباني جراي ما قد تجري كداري ما قد تمرك ولا قد تنقل ألمي ولا قد تمشي تجيب هتب إلا رافقت رفيقة جناقة وسمى بونكمون ولا شنو إلا دايما رايحين ما يصوبس. ما قدر كان يفكر ليه اللي ده بس بلا ما خليه يفكروا كان شغل هوان جرى نورو ليا. تفكر كوما انت قاعد تمرق في فور ولا قاعد تفكر؟ كان يفكروا ولا؟ هسه جراي كل ما قاعد تجري مش لنا يا نات. جراي ما كده وانا يوم ورا كنت قاعد تجري على دارك كان قاعد داخل كان اسمع كل كيف خلق كان عارف جراي دول. نوريك شيء وتخط في عجلك. انت هلم جابوك ده اللي تجري ما جابوك اللي طلب تروح ما يالا ساكت. هلم جراي ده كان جري ده ينفق لي انت. انت ناجرك وطلب. ها؟ لا نلف بس. طلب شنو انت اي؟ ادب شيء سيا. كل ما يوم ناجلك تسوق مامتك والله انت ده. انا والله اني زنزرك وتقعد تشيفتي. كلام ناجلك كامل ما تسمع اجلك ده ما لمش كده. ها؟ أدري رجل أنا قاعد لا. ترى والله نوديك خلوة برا هناك تشيفة. أنا كده كله سي خلوة. نوديك برا كبير تشيفة. بكر الرجال يربطوك تقعد تيت قبل تشيفة. انا كان ناجلك ده كان خلاص امشي. فندوري. نعم كيف انت يا ابي؟ انا فتشتك ما لقيتك. جاي من وين؟ جاي من بكون. اي ده شنو؟ اترنادم قا بكان ده. ما عندك خبر. السلام عليكم ابا. انت ادب كيف ما عندك؟ ها؟ تبس انا رفيقك الكان نوريك اسمه بنك مون ولا شنو ده؟ بنكي مون. اي بنكي مون ده. اي كنا والله ودانا كان شفت ما صوره. قوم امشي لم ده كان لا. وماشي انت؟ نعم ماشي انا. تعال نمشي خلي نادي برا بنجي. كان مشيت كان جيت تشيفه كده ما نجي زي ما تجي. هو نشيفه ده ما تجي. نرسل لك يا ولد كربوك تشيفه. بتاع نشيفه كده ما جاي. والله كان رسالي على كربوك ده. انت رأي. اقف يا برا امشي. فندوري. نعم خالك ده راسك قوي. انا يوم واحد ده ما يريد نرى يوم واحد يشيفه لخالي. اي وخالي راسه قوي بقى خلاص يشيفه. ما يشيفه والله يشيفه يوم واحد ده وما قال راسك قوي. ولا راسه قوي ترى ويا ما يريدك. انا كل ما نريده ما يريدك. قال لك انت شيفك ده اخر ما شافك ذاته. نوريكو. نعم هسه انا شوف مرقتك من بيت ده. ندور شفت بنوري السما ندور تديني بكانا. اليوم دي دقتك دي دي ما دي اخرة ويلي كان شفت السما والله. ما تدقك سي. ما تدقيني نمشي لا. كان ما تدقك ده ناديك لكن كان بدقين دول انا ما نقدر نهامي. ما تدقيني نمشي على بدنا نخسلوها. خسلوها بعلمي امو. علمي امو الفراسه ناجرا جيتم. جيتم بس. عندك شنو جيتم سي. اي لكن انا ما نهجي انت بتهجي شغل تمتر لي ابا انا دول باين تاشقين دول ما انت ما تهجي انا نهجي. نمشي لازم. نمشي. ما تخاف. ما نخاف. انا كل بدا ما يريدني والله. ولا داب انا داب. تعرفي شنو؟ اني فيلر كروا شفتي جات روحك فتشت بيتكم وخلاص جلي جيتا. تعرفي شنو؟ انا شفتك وعجبتني مره واحده. ده بس ما شاء الله فندري بيتهم هديه ادينا جبكنك انتي. تدورني انا؟ ايه انا ما ندورك دوكو. ها؟ مالا؟ بدوري هاتو. انا ندور ارتست ناس. ارتست الوينو ده؟ انا ندور الناس الجاي يسوي فيلم ارتست دول. ايوه انا قال ودورك انت. ساميني؟ والله ما انا ولا عندي خبر بعد ديتك ده. قال دور ارتستكي. ارتستكي شنو؟ ارتستي. ده شنو؟ نادم جاي يسوي تياتر. تياتر؟ اي. ناس الجاي يشوفون في تيلينا. انا تيلي دول. هاي ده دورينا ذا. كده أنا ماشي دورينا. من دورك. ماشي دورينا. أنت كل كم دنيا بيجا دنيا نوديكين. غير جسر مش غير بيجار كده. أنت ذاته مش أنت أنا مش فوق وين. مش أنت لكن أنا مش فوق وين. قطع يروي ولا أنا كله. ترينا فوق. شنو؟ خليها. يا تو. أسمي نوريكي. مش أنت تجرو نزل قاسو فيلم دولا. أنا ندور فلان أنا ندور فلان وبأنت كل ما شفتي ولا هذه الدنيا يكمل كل ما تشوفي. أنا دي نلقى. ما تلقي. أجل ما تلقي. أجل ما تلقي. ده بس الدورني وما لقيتي. بدل لكي. هو يا أنا جمع منهم أنا أقابل بس شافاكي ما بدل لكي. أنا يوديك وين؟ غير جسير مش غير غار كده. كم تمر. أنا أول قريب دقار والله أنا مرقم والله ده أكل برا. ده بس مش العوين أنا ندور فلان شت في تيلي أجباني وكيكي كي. أنا كلنا نسوي فيلم. نمشي نسوي. نسوي فيلم. ما عدينا. أنا أقول ماشي نسوي فيلم وما ندوروكي. أنا لقيت التير ويلي نمشي نخسلوها ندراجي وكي كده نبرجلوها تاري ساكت. يوم ده كله وديتنا مكان بني ويلي كي قلت نمشي ندراجي ده كله أبتك. أنت يا ما عارف. أنا قلت لك مشيت داقو سان فرانك قال أبي ما تقول سان فرانك ده بس قال ما تدورك ده. أنا كم مشيت سان فراو. سان فرانك شو أنا قلت لك أقرب نفسك ده أنت ما خليت يدينا كمان كينا قلت أجي. أصلا شافتك قال ما تدورك دور أنا مجيس فيلم. أول كنت تقول مجيس سان فرانك ده. هسه وقت انت قاعد تهجي مره قاعد توري ما تدرو كده ولا ما فكر لا قاعد تعمريني كثير دقت لك كوج والله والله ما يا امرني بينا والله انا قلت لا تعمريني ما يا امرني فندوري. نعم انا والله ما لي فهم كم ما كلام فيلم هرمنا كم ما كلام فيلم هرمنا والله انا كل نسي فيلم وفيلم متى هرم هرم كير يوم نقرابو ما جا فيلم هرمه يلا كي وشيفا فيلم ده هم ما رجعش شيفا هسه يكتبوا كتاب ده ناس جاي يقولوا ده خلاص الناس انا فيلم كله شولي وصفوا مش النار مال الفيجي سي بيان نار ما يكتب في كتاب ناس يقولوا انت كمان تشيل تمثل الناس يشوفوا عشان شنو ده اكو شغل ده هوان يعرفوا كيف توري فيلم حرام يا تورك عندك دليل الحرام ده. يوم كروات رابو قا شفت ليرة جابوا ناس فيلم ده قال هذا فيلم حرام. فيلم متى حرام؟ يلا كي ما حرام في قرآن ورلك حرام رابو وراني شيفا انا وروليسي فيلم ونزل جاي يكتبوا دول كتاب دول كله كي كله سو بس هم يكتبوا انت تجري نار ما يشيلها يمثلها يسوي فيلم ناس يشوفوه خلاص يفهموا منا كيف بس توري حرام بلد دليل كيف بس زياتو. انا قاعد نسي فيلم انا ذاتك نسي فيلم والله كان دور ده خالي وخالي سي الفكيسي امشي اساله اقول له كي فيلم حرام ولا ما حرام يقول لك حلال وكان وراك ده انت تقول ما يسوي فيلم انا اقول تابين نمشي نسو سو والله ناجي له نمشي له نمشي زي نمشي له انا نرجعك برا كم مشينا مكسوره كده ما يخسد هسه جبله ولا كان قبلني شيفا انا ما ندور نقبل نمشي له نمشي اي نمشي وقلت كي ولا نمشي قبل.